اكثر حاجة تقدر تعاونك على انك تعرف راسك اكثر وتعرف مكامن الضعف، مكامن القوة عندك، وتعرف الحويجات اللي خاصك تخدم عليهم باش تافونسي وتزيد لقدام، هي التعرف على الخالق فيك، التعرف على الله سبحانه وتعالى فيك. كيف ذلك؟ حنا on est animé، والحاجة اللي كتخلينا نتحركوا ونهضروا ونتنفسوا ونزيدوا ونرجعوا et cetera هي الروح الربانية اللي فينا. راه مني كنعرف سيدي ربي كنعرف راسي، ومني كنعرف راسي كنعرف سيدي ربي. راه واحد le lien بيناتهم، واحد link رابط extraordinaire extraordinaire. نهار كتعرف سيدي ربي يعني وكتقرب من الله سبحانه وتعالى، automatiquement راك كتقرب من الروح سيدي ربي اللي فيك، c'est automatique. ومني كنتقرب من الروح سيدي ربي اللي فيا، automatiquement كنولي كنعرف راسي اكثر، وكنولي كنتقرب من راسي اكثر، وكنولي كنعرف يعني الحويجات اللي غادي يفرحوني واللي ما غيفرحونيش. كنولي كنبغي راسي، كنولي كنثق في راسي اكثر، كنولي تقديري لنفسي كيطلع، c'est automatique. هذا الرابط هذا ما خصناش يعني نخليوه جانبا، لانه من اهم الطرق اللي غادي تمكنني من انني نكتشف راسي بصورة اخرى.